استقبال ملاعب التدريب. يمكن كمان كان بيتمرن جنبنا منتخب الجابون في بعدنا بملعبين. صوت كابتن حسام كان مسمع اي حد واقف بره الملعب يسمع صوت كابتن حسام حسن وهو بيقول المحاضره. اتكلم مع اللعيبه على الماتش الجاي واهميه الماتش الجاي. قال لهم مفيش ماتش صعب ومفيش منتخب، مفيش ماتش سهل، انا اسف، ومفيش منتخب سهل، مفيش منتخبات سهله في البطوله دي. اللي صعد لدور ال 16 اكيد يستحق ان هو يصعد لدور ال 16. كل الفرق صعبه. كلمهم، كان بيتكلم معاهم بيقول لهم شفتوهم ازاي هم بيلعبوا على السنغال، شفتوهم وهم طالعين ازاي بيضغطوا على السنغال ضغط عالي. بيتكلم معاهم على طول. هو محضر للماتش ده من بدري، محضر لكل المنتخبات. لكن انا بقول لك من بدري لان انت لما رحت للطريق اللي انت ممكن تواجه بنين، وفضلت من الجوله الثانيه بنسبه 90 95% انت هتواجه بنين الا في حاله حدوث المفاجاه وبنين تكسب السنغال وانت تواجه السنغال. بس هو كان محضر نفسه ومحضر ورقه ومحضر كل حاجه ليه من بدري خالص، متابع كل الفرق، مش فارق معاه. وعايزين نتفق برضه على حاجه، وزي ما بنقول دايما الفريق البطل اللي جاي يلعب على بطوله واللي رايح للاخر مش هيفرق معاه اذا كان هيلاعب دلوقتي بنين هيلاعب السنغال. لكن احنا كنا بنتمنى ان انت تلاعب فريق من المستوى الثاني او مستوى اقل شويه، مستوى متوسط، احسن ما تلاعب فرقه من العيار الثقيل وتلاعب فرقه من المنتخبات الكبيره. ما بنبصش على ماتش دور الثمانيه دلوقتي، وانت دلوقتي مركز على ماتش دور ال 16 قدام بنين. لما تعدي ماتش دور ال 16 قدام بنين تبدا بقى تفكر تتفرج على الماتش اللي بعد